السلام عليكم مشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ لاباس. هاد النهار غنشارك معكم الفول. نقيناه ودرناه في الماء شي شويه، درنا له شوية ديال الخل. ايوا دابا غادي نغسلوه مزيان نصفيوه نشاركو معكم ان شاء الله. هنا القزبر ومعدنوس، هنا عندي كان في الفريكو هاد ديال الثومه. عندنا هنا الحامض مصير، الا عندكم ديروه مصير، الا عندكم غير العادي ديروه. ان شاء الله من بعد نديرو التوابل. وشكرا لكم المشاهدين. دابا غادي نبداو نديروه في الطاوه وشكرا لكم. ماشي، دابا غادي ما غسلناه مزيان كما تشوفوا، غادي نديروه في الطاوه. دابا هذا هو الموسم ديال الفول، جربوا هاد الطريقة تجي زوينة. نضيف له هنا القزبر والمعدنوس نخلط. دينا الحكاكه نحط فيها الثومه، وما تنساونيش من like المشاهدين وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. دابا نضيفو التوابل. عندنا هنا الفلفله الحمراء، عندنا هنا الكمون، هنا المليحه على حسب الذوق، هنا شوية ديال الزعفران، هنا زويته بلديه، زويته رومية، غادي نضيفو له الماء ان شاء الله نردوه يطيب. غادي نقفلو عليه الكوكوط بالصفاره ان شاء الله على ما يطيب ونرجعو معكم المشاهدين. وهذا الحامض المصير حتى يقرب يطيب عاد غنديرو له نقردو طريفات ونديرو له ان شاء الله باش تجينا مريقه بيضاء وخاتر. وديروا لي التعاليق ديالكم الزوينة المشاهدين، شكرا لكم بزاف. انتم المشاهدين هيا الفيلات ديالنا طابو، شوفوا كي تجي المريقه ديالو، المريقه تتجي ميدمه وخاتره وواقفه على يدامها. جربوا هاد الطريقة، تيجي طايب. جربوا هاد الطريقة المشاهدين، شكرا لكم بزاف. ديروا لنا التعاليق ديالكم الزوينين.